السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انطلاقة حلقتنا الرابعة عشر من قناة لماذا سمي. حلقة اليوم إن شاء الله حتكون عن البحر الميت ولماذا سمي بذلك. يقع البحر الميت بين دولة فلسطين والمملكة الأردنية الهاشمية، بل ويفصل بينهما. وذكر أيضا أن له عدة أسماء، ومنها بحر الملح أو بحر الزفت، البحيرة النتنة أو بحيرة لوط أو البحيرة المقلوبة. ذكر البعض أنه سمي بذلك لأنه أخفض بقاع الأرض، لأن أمطاره قليلة جدا ونسبة التبخر عالية جدا نسبة لوجود بعض العناصر مثل الكالسيوم، الأملاح والبوتاسيوم. ذكر بعض العلماء أن البحر الميت سمي بذلك نسبة لملوحته الشديدة. ذكر البعض أيضا أن البحر الميت دائما حركته ضعيفة وليست له أي أمواج تذكر. ورجح البعض أن سبب التسمية يعود لعدم وجود أي حياة لأي كائنات حية في ذلك البحر، إضافة إلى المناخ الصحراوي والحرارة والجفاف الشديدتان. ذكر بعض المختصين أن درجة ملوحة البحر الميت قد تصل إلى 34.2%، أي ما يعادل 9 أضعاف البحر الأبيض. وإشارة إلى سجلات 2013 يبلغ منسوب انخفاض البحر الميت 400 قدم تحت سطح البحر، ويبلغ طوله إلى ما يقارب 70 كيلومتر وعرضه إلى 17 كيلومتر. هناك عدة فوائد لوجود البحر الميت، ولكن الفائدة الكبيرة هو سبب رئيسي لاستخراج كميات كبيرة جدا من الأملاح. وبذلك نأتي لختام الحلقة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات، ونشر الفيديو على قد ما تقدروا في أي شبكة من شبكات التواصل الاجتماعي. وأكون شاكر ومقدر جدا لكم. ونختم بسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.